يا ضرب 850. 850. شحال؟ 850. عجبتك؟ صاي بديت خطام. لا لا ماشي هادو، كاين تاعها هذه تجي غير هكا. وحدها وحدها. لا نتوما راكم شدي شدي. لا وهادو عندهم تاعهم، عندهم les robes تاعهم. شوية كاسه هكا هكا هكا. لا ماشي كيما مساء النور، مساء الانوار متتبعين صفحة بوتيك ملك. كي راكم البنات؟ كي راكم دايرين؟ J'espère que vous allez bien البنات. اليوم promotion في الشباب البنات، رانا هنا. ما تقولي لي جيت retard، لا ايفا غوزيل ما جيتيش retard، هذا وين بديت. بسم الله يا فتاح يا رزاق. البنات كما عودتكم بوتيك ملك والخلايع ولا الله يبارك ما شاء الله. شكرا البنات. اليوم promotion اللي طال الانتظار تاعها مع بوتيك ملك. كنتو تقولوا لي اسماء اسماء les modèles تاع قطيفة ديري انا، pourtant درت لكم promotion تاع 50% كاع في les robes. كي راكي شابه يسلمك عمري. Pourtant مانيش maquillée، maquillage غير simple، درت غير شوية rouge à lèvres، شوية ايلينير، شوية fard à joues، pas plus. حبيبتي les robes اليوم اللي راهي باقية حبه زوج. تعرفوا بوتيك ملكي تبقى من كل موديل حبه زوج، يعني ديرهم لكم باسعار جد مغرية. هيا البنات ال partage، نبغي ال partage والدعم الدائم. هيا البنات ال partage والدعم الدائم باش نقول الاسعار ما شاء الله. شكرا فاطمة. هذه اللي كي عطيتهاني شحال راني لابستها؟ لا باقية ال bleu تاعها الفيغ حبه، باقية الفيغ حبه. سلام اختي، سلام البنات. هذه اللي راني لابستها 48، تلبس 44 46 normalement. ها حبه فيغ البنات. هذه normalement كيما راكم تشوفوني لابستها انا راهي جايتني شوية كبيرة، يعني تلبس ال 42 وال 44 وال 46. ايا ابداي. شكرا ايفا، الله يبارك عليك. الرجاء ممكن ان تقبل. يلا هو البنات. سلام حنونه، راكي منورة. شكرا ام هذه بودير، ربي يخليك حبيبتي. البنات هاد جيبي لي، غادي نجي نحضر ال live. مرحبا بك حبيبتي. جيبي لي ال bleu باش نوري لهم ال bleu ونوري لهم. البنات شوفوا اللي راني لابستها، هذه راهي باقية حبه في الفيغ، يعني تلبس 42 44 46 le maximum. هذه راهي 850 البنات، au lieu كانت 1980 راهي 8500. Promotion في الشباب البنات. شحال حبيبتي؟ هذه راهي 8500، اسعار خيالية ما تتصوروش. غادي اليوم اسعار ارض البنات. Les modèles اللي راهم باقيين، اللي باقيين لي حبه plutôt زوج، غادي نديرهم لكم اسعار ولا اروع. ال bleu راهي باقية 44، يعني تلبس 40 42 le maximum. فيها ال bleu تاعها حبه والفيغ حبه. لا وراها زوج حبات bleu، وراها bleu زوجها 48 ولا 44 هذيك 44 48. ال bleu راهي باقية زوج حبات. شحال السومه؟ 8500 البنات، 8500 8500. يلا هو البنات ال partage والدعم الدائم. اللي ما سمعتش تسمع خوتها ولا حبيبتها ولا بني عمها ولا جارتها ولا. البنات اليوم promotion في الهبال، promotion تاع بدعيات، promotion تاع les sabots، les ballerines. بوتيك ملك راهي liquidée والسلام، يعني الغائب الحاضر plutôt يعلم الغائب. يلا هو البنات بارطاجوا لي اليوم ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. اللي ما عيدتش واللي مازال ما شرات واللي مسكينه يجوها غاليين هادو les modèles كي كانوا في السعر تاعهم، راه اليوم بوتيك ملك يعطيكم اسعار خيالية. 8500 au lieu اللي كانت دير 19800 راها 8500، يعني الاسعار راها تحت راس مالهم. المهم البنات نحبكم من لوكا، راك راح نتوحشك في رمضان. علاه ما راناش هاربي، راني هنا في رمضان. علاه قالوا لك رمضان normal، رانا هنا. يلا هو البنات partagez لي اليوم ال live. حطينا قنادر عيادي حبيبتي. OK، حطيت لكم المرة اللي فاتت قنادر عيادي وشابين، موديلات جديدة تاع crêpe de soie. وين ال boutique؟ ال boutique وهران دار البيضاء. هاد الاسعار اللي غادي تلقوهم في بوتيك تاع دار البيضاء، ما غاديش تلقوهم في مارافال. يعني les promotions غادي تلقوهم direct في دار البيضاء، يعني دار البيضاء. انا نصفوا ورينا بدعيات grande taille. oui حبيبتي، ملاءات ما كانش كاين ملاءات. المهم البنات، شوفوا لي هذا الموديل اخر اطلاله. شوفوا كي شباب. شحال les sabots؟ les sabots كاين تاع 3000 وكاين تاع 2800. غادي من بعد نوري لكم. شوفوا البنات، يا هذا يا هذا 8500 البنات. OK حبيبتي، غير partagez ال live، جمجمو وانا راني هنا. شحال les sabots؟ دوك نوريكم les sabots، صبروا. غادي نوريكم les modèles، بعد نوريكم les sabots. فيها la couleur الزوجة noir. البنات، شوفوا لي هذا الموديل كذلك الشباب في الفيرزاس. شوفوا البنات، هذه كذلك راهي 8500. ال bleu تاعها راهي باقيت لي حبه la taille 1، يعني تلبس ال un هو ال un، ال un وال quatre في ال bleu. راهي باقيت لي حبه 1 تلبس 40 42، وراهي باقيت لي la taille 4 تلبس حتى ل 50، 48 50، 46 44، 46 48 50. وراهي باقيت لي حبه la taille 2 في ال noir، يعني تلبس 42 44، le maximum 46، خاطر جاي من القطيفه تاعها élastiquée. شوفوا البنات في الفيرساس، شوفوا les manches تاعها، يعني قادرين ديروها حتى تعيد ما شاء الله. شوفوا البنات le style تاعها كيفاش جاي والظهر كيفاش معمر. هادو راهم promotion 8500. هاكو هاكي كاين توصيل. ريتاج الرحمن، oui حبيبتي، كاين توصيل ل 58 ولايه، كاين توصيل للطرف. oui حبيبتي، كاين سعر التوصيل. هاكي فطون، كاين سعر التوصيل ل 58 ولايه. مرحبا بالجميع مع شركة توصيل يا ليدين. اغتنموا الفرصة البنات. les modèles اللي كانوا يديروا 19800 راهم ب 8500، يعني الاسعار راهي ارض. يعني ال moment تاع عيد، بوتيك ملك حضرتكم في هذا يعني في هذا الايام مليحة تاع اللي ما عندهاش تعيط ضرب من دروك. خرجت عليك عوري. شكرا زهير. كاين توصيل، oui ريتاج الرحمن، كاين توصيل ل 58 ولايه. مرحبا بكم مع شركة توصيل يا ليدي. شوفوا لي هذا الموديل كيفاش شباب معمر. هذا العام كاع تعيدوا من عند بوتيك ملك. يا بوتيك ملك، بوتيك ملك اليوم غادي دير لكم هده ما كاش خوتها. واه شابين. كاين بيجامات طوال، بيجامات ماشي نهارهم البنات. شوف موديلات اللي كانوا يديروا 19800 شابين بزاف، ربي يبارك. شكرا حبيبتي. يعني الاسعار راهي غريه جدا ومناسبة لكل يعني اللي متواضعة، اللي ما عندهاش، اللي عجبتني بزاف. شكرا. هذه راهي في la taille 1 و la taille 4، يعني باقي زوج حبات، وال noir la taille 1 حبه. سارعوا لاكتساب الكميه، الكمية محدوده. شوفوا البنات موديل شباب جاي قطيفة خفيفة en même temps جاية في الفولاغ، يديها فولاغ معمرين. كما راكم عارفين هذا العام ما يكون برد برد برد، ما يكون سخانه، يعني الاجواء راكم تعرفوا بلي افريل يجي بارد، مارس وافريل، يعني احنا عندنا ولاو الشتاء ولا تجي في مارس وافريل. كما دروك الحال راه بارد. عندك القش تاع الخرجه؟ لا ما عنديش، بصح جبت les ensembles شابين تاع خرجه. ورينا قفاطين العيد حبيبتي. اليوم راني دايرت لكم promotion. شوفوا ال promotion ومن بعد نوريكم les caftans. انت زين خرجتي عليها، شكرا. فيها اختي مقاس؟ oui حبيبتي، هذه la taille 1 تلبس 40 42، وعندي la 4 تاعها la taille 4 تلبس 46 44 48 50. واه ما عندناش اختي، غير صولدينا. هايوا خممت في اللي يكونوا مساكين يخموا في ولادهم يعني في ال ravitaillement تاع العيد، يعني كل في رمضان عندكم الدرع تاع جدكم العيد يجري، يعني كاين اللي يشوفوا الميزانية تاعهم. c'est pour ça درت لكم promotion boutique ملك، تجيكم غير في الهدات تاع هاد اللي يكون واحد مزير. المهم البنات، نلبس لكم موديل اخر ونرجع. والله طيبين. طيبين. هاي نعطيك باش تكبسي انت ثاني معاهم. فاطمة، ولا التليفون؟ البنات، شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل في الفاندي، وكاين راهم باقي لي البنات حبه حبه. الفيرزاشي راهي باقيت لي la taille 2، تلبس 40 42 كيما راكم تشوفوا في ال plissé في القطيفه، حاجة vraie classe، حاجة top de top. شوفوا الموديل هذه في الفيرساج، نوري لكم قبل هذه ومن بعد نوريكم اللي راني لابستها. هذه في الفيرساج البنات، كيما الظهر تاعها كيما القدام تاعها. هذه la taille 2 اللي راني لابستها، اللي راني رافدتها plutôt 40 42، ها كي فاطمه، واللي راني لابستها la taille 1 البنات، تلبس 40 38 40 حتى ل 42 normalement maximum. اللي تبغي حاجة serrée. شوفوا البنات، هذه روعه، جاتك top. هذه راهي 8500. غادي نبدا لكم ب les modèles تاع 8500 ومن بعد نوري لكم. شوفوا البنات، كاين زوج حبات، الحبة اللي رفتها في الفيرساس la taille 2 تلبس 42 40 42، وهذه تلبس 38 40 42. لا بغيتي تجيك serrée. شوفوا البنات، شوفوا هذه ثاني كانت 1880، راهي 8500 البنات، باقي زوج حبات البنات. واو السلعة عندك الله يبارك، شكرا يهبل يسخف الله يبارك، شكرا هاجر خالد ربي يخليك، كي راكي عمري. شوفوا البنات، بوتيك ملاك اليوم دارت لكم اسعار خياليه، يعني promotion ولا اروع، عجبتني شكرا البنات. الموديل اللي يعجبكم ولا taille اللي تبغوها واللي عارفين باللي تلبسكم، عيطوا واتصلوا. dommage ما كانش les tailles كبار، لا غالب les tailles كبار تبدو المرة الاولى، c'est pour ça راني دايرتهم solde. تهبل هادي، شكرا. شوفوا الفاندي تاعها، شوفوا شوفوا روعه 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 روعه. ما تطوليش في ال live. OK d'accord. شوفوا البنات، شوفوا هذا الموديل، هذا الموديل اللي ما تديهش وما تشريهش وما نعرفها بلي خاطيها style صراحة. شوفوا الموديل هذا، موديل style قفطان، style قفطان البنات، هذا style قفطان. شوفوا جاي في البدعية، شوفوا كيفاش داير. هذا ثاني البنات راه au lieu اللي كان يدير 1880 راه 8500 البنات، فيه 3 couleurs كل اسبوع تهبال. الازرق راه معلق شحال يدير، اسمع عجبني هذه حبيبتي، من بعد نجاوبك خالد عمري هاجر خالد. شوفوا البنات، فيه la couleur ال bleu. ما غاديش نلبس لكم كاع les couleurs، اعتذر حبيباتي، خاطرش نوري لكم les modèles. وفيه le noir، فيه 3 couleurs، يعني كل موديل ويعني وعلى حسب la taille اللي فيه. دوريهم 46. من 40 ل 46، ça dépend ال couleur اللي عجباتك فيها la taille. شوفوا البنات، هادو 8500. شوفوا، يجي في اليدين فينا. شوفوا كي شباب هاكي. الاسود 8500. البنات، راني في ال promotion تاع 850. اللي كانوا 19، كانوا 18، راهم 8500. بقاو لي حبه حبه حبه. كاين اللي بقات هذاك اللي كنت لابستها la taille 1، واللي كنت رافدتها plutôt la taille 2. قولي لنا les tailles. هادو من 40 ل 46، ça dépend كل couleur و la taille. مازال فاطمة قالت لكم الغالب، عيطوا نقول لكم taille كبيرة شحال. 46. السلام عليكم. سلام ريحانة الفردوس، كي راكي حبيبتي؟ شباب الله يبارك، شكرا. شوف سلعة وسومة، الله يبارك، شكرا لويس سيباستيان، ربي يخليك عمري. راني جيت، مرحبا. الله يبارك، شابين، شكرا حبيبتي. هادو كاع راهم 8500. شعطتهم لي، شعطت لي، شعطتني مشعطه. البنات، شوفوا لي هذا الموديل. هذا الموديل راه باقي لي la taille 40 et 42، 42. شوفوا البنات، موديل الشباب، موديل vrai vrai شباب. البنات، هذا الموديل كذلك راه 8500. شوفوا، هذه قادرين نديروها ملأة، قادرين نديروها غوب بدعيه. ايا ما شاء الله، الله يبارك، شكرا عميراتي، ربي يخليكم. les tailles في ال 40 وال 42، راهم باقي لي زوج حبات ب 8500. ايا راني درت لكم promotion vrai ما دارتش، يعني les modèles راهم باقيين حبه حبه من كل موديل. هذا ما في هادو راهم باقيين حبه حبه. سأل ما تنساش حبيبتي، قولي لنا البلا اللي وراك بشحال راهي ت attirer. هذه اللي باغي حبه ولا شحال؟ باغي حبه هذه؟ راكي على هذه حبيبتي بلا يا درا نديرها لكم. بقات حبه، بقات حبه، نديرها لكم 8500، نديرها لكم 8500 عمري. هيا نديرها لكم 8500. شوفوا كي دايرة. انا في قلبي حتى نعيط. شوفوا عميراتي، 8500. فاطمة قالت لك انا في خاطر نعيط ب le rose، بغات غير هنا وتسيزيها حبيبتي. هذه ثاني 8500. اللي قابسه تقفز هي هنايا في ال live، خاطوفي لا طوفي. oui هذه عمري، هذه 1500، غادي نديرها لكم 8500. يا درا يا درا البنات، يا درا فاطمة ديرت لي هاكا، هاكي دخليها في البرومو. شنو نزيد لكم؟ شنو نزيد ندخل لكم؟ هذه كوتشي راهي باقية حبه فاطمه، هذه حبه ثاني 8500 يا روحو. اي والله من هذه ال LV حب هذه شحال؟ هذه اللي باغية جوج حبات وقيله فاطمه. هيا هذه ال LV راهي 8500. بصح ما غاديش نلبس لكم. شوفوا البنات، هذه ال LV. هيا شوفوا هذه ثاني في الكوتشي، في الكوتشي راهي باقية 46 البنات، راها 8500 البنات، 850. يا درا هذه 19800، 8500. محل في وهران، وهران دار البيضاء حبيبتي، دار البيضاء. هاكي فاطمة دخليها في البرومو. روح زيدوا شنو ندير لكم، الله اكبر. هاكي هذه لا، هذه خلوها تعمل بغيت تخلوني. مساء الخير يعطيك هذه، مساء الخير يعطيك هذه الزينه، خلي لي ناس تعيد وتعيد. ايوا ملاك جوري، انا des fois ندير هدات. تبقى حبه زوج، هي نخلي الناس تعيد كيما قلتي. شكاين فاطمه؟ هادي شحال باقي يخرج حبات؟ فاطمه، فاطمه. انا قلبي راه تبدل. انا قلبك راه دبدب. 2500 في الجزائر. الو الو الو، oui حبيبتي، oui الو، وحبيبه. سلام ملك، اسم على مسمى. شكرا ام سيف الدين، ربي يخليك. سلام، كي راكي زينه؟ سلام عليكم، الف سلام عميراتي. oui حبيبتي، ديري لي capture لل modèle وبعتي لي، بعتي لي حبيبتي دوك نجاوبك. صافي حبيبه، صافي. كاين ثاني البنات هذا الموديل في الفيرساس، هذا شوفوا كيفاش داير، هذا راه ثاني في التخفيضات 8500 البنات، موديل شباب بزاف. شوفوا البنات هذا ثاني راه 8500 البنات، اسعار يعني خياليه. لا صاي خلي هذوك يقولوا لك هذه ثاني كاين جلالي، بصح يشوفوا يقول لك ال bleu ثاني. bleu باينه. bleu باينه. هاكي وريها لهم. صاي كاين هادو هما اللي راهم normalement في التنزيلات في التخفيضات. شنو ثاني فاطمه؟ ندير لكم الموديل اللي راني لابسته ثاني راه 8500. ورينا بدعيات les tailles كبار، دوك نوري لكم حبيبتي ما شاء الله تبارك الرحمن. شكرا عميراتي. البنات بارطاجوا ال live، ما تخلوش ال live هاود. غادي نلبس لكم موديل اخر ونرجع. الو oui الو oui حبيبتي، oui سلام ça va؟ وا حبيبه سلام ça va؟ شوفوا لي البنات هذه ثاني. oui حبيبه نسمع فيك. شوفوا البنات هذا الموديل ثاني شباب بزاف. سلام حبوبه زين، قلت لي نقصتي باش نلبسو في جرتك، ربي يحفظك. شكرا حبيبتي، كاع ان شاء الله تلبسو في جرتي وكاع تعيدوه. شوفوا الموديل هذا ثاني، هذا يدها بالفولاغ، بصح يديها بالفولاغ يجو simple وتجي معمره chargée complet. شوفوا هذه ثاني راهي 8500. فاطمه هذه اللي راني لابسها شحال la taille؟ حبه تاليه؟ ما كانش هذه حبه تاليه. شو حبيبه؟ حبلوك بلا هذه la taille 2، يعني تلبس 42 44. جاية انا جايتني شوية عريضة. نهار الجمعة طلعت ولقيتكم بالعاقس 8، خسارة والله بغيت نجي عندك. رايان 8 تاع الليل، انا بلعت على 7:30 ونحلو على 3:30، يعني نحلو مول الجمعة على 3:30 ونبلعو 7:30. صح عاودي لي رسالة. كون عيطتي ولا نستناوك. قلت لك لو سيباستيان ربحت علينا العتبة الجديدة. هاي شتي كلش شباب وانتي شابه الله يبارك. انا دائما نتبع من بشار. شكرا حليمة فاطمة ربي يخليكم. مرحبا بناس بشار، مرحبا بكم. شحال اللي لبستيها؟ 8500 البنات، راني دايرتهم promotion. اللي كانوا يديروا 19800 راهم 8500. شكرا. لاباس؟ معليش، لاباس غاية، الحمد لله لاباس. البنات، مساء الخيرات، مساء الخيرات حبيباتي. شوفوا البنات هذا الموديل ثاني راني باغيت لي حبه. la taille شحال هذه فاطمه؟ روحي شوفي لي la taille. سلام حبيبه، راكي منورة وسمعتك top، شكرا. ان شاء الله ال live تاع فرحان ناس. la taille 2 البنات، لبس 44 46. هذه راهي باغية حبه ثانيه، 8500. ما نعرف بلي ال live انا باش ندخل. ما ضراتش. كي بلا حسن ليها الباب بادي الباب ما يوليش. لا، راهي ولا. شوفوا الموديل هذا. كما راكم تشوفوا، هذه ثاني راهي 8500. هذه la taille 2، تلبس 44 46 le maximum. يعني هادو les modèles اللي يجو chargés وكانوا 19000 و 18000 يعني راهم في التخفيضات. شكرا حسين الشلفي، ربي يخليك. طفل راه يبكي، واه top top اختي العزيزه. ان شاء الله. جاية. عندي un في un la taille الان الان. ها une غير هنا خانه. انا بحيت نعاود نولي عندك. لا. لا، عندي نعاود. la taille الان شحال تلبس؟ 40؟ 40 ولا 40 42. تلبس 40 42. سلامة على فاطمة، هاني جاية. ونديرو ليها. فاطمه. واختي، الو، oui، سلام، ça va؟ لاباس؟ نبعتوها حبيبتي، افتحي لك ال contact مع واتساب ولا فايبر ولا ماسنجر. البنات، شوفوا لي هذه تاني. هذه البنات راها 5500 البنات، promotion 550. صح، ارسلي لي في الواتساب، واتساب صح، الواتساب ماشي هذا. شوفوا البنات. من زوج. شانيل تجيب شبكة في الظهر، هذه راهي 5500. بوتيك ملك راه يعلن عن التخفيضات. البنات، شوفوا لي هذا الشانيل راهي 550، راهي promotion. فاطمه، هادو درتهم 550 صحيح؟ وريني تشوفي ال LV، وفيها كذلك البنات ال LV. شوفوا ال LV تاعها كيفاش. هادو 550 البنات. شوفوا فيها ال LV وفيها الشانيل. شوفوا ال LV تجي فيها هذه la ceinture تاعها، والشانيل تجي هكا simple. شوف، هادو 550 البنات. ان شاء الله live يجمل الحباب ويقرب القلوب. شكرا فاتح للجميع. هادو 550 البنات، 550. صاي فاطمه. واه صح، خلي لي غير صوالح دوك في الواتساب حبيبه. يعطيك الصحة عمري. صح، غادي نديري لي. شوفوا لي البنات هذا الموديل vrai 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 روعه. هذا شباب بزاف، classe بزاف، top بزاف، ما عندي ما نقول لكم. شوفوا كيفاش جا داير. هذا تاني راه 550 البنات، راه في التخفيضات. شوفوا البنات، الله اللي راهي تعيط، اعتذر، ال live اللي راني دايرته بال numéro اللي راكم تعيطوا به في الفايبر. هادو البنات راهم 5500. شوفوا الموديل هذا، شوفوا كيفاش يجي، 550. راهم يسينياليو، oui signal. شوفوا يجي معمر في الصدر. راه ال signal عمري. les sabots غادي كي نكمل بالعيات نقطع ونعاود، خاطر راهم يسينياليو. اللي كاع تكونوا هنا تعاودوا تطلعوا معايا. هادو راهم 5500، 550. كاع سمعتوا هادو 550، هادو اللي راني دروك نديرهم 550. البنات شوفوا لي هذا الموديل ثاني top de top، حاجة classe في الشانيل. شوفوا الشانيل هادو كانوا كاع يديروا 12800، راهم 5500 البنات عندنا. ربي يبارك سلعه هبال. شكرا عميراتي، ربي يخليكم. وين المحل؟ وهران دار البيضاء البنات. هذا البرومو راه متواجد في دار البيضاء، يعني les promos كاع اللي راني نهضرهم دروك متواجدين في دار البيضاء، يعني المحل تاعي الاول في دار البيضاء. الصابون تاع القطيفه و les pochettes راهم فيهم les promos ولا لا؟ كي دايرين les sabots تاع قطيفة؟ غادي يشوفوا البنات، غادي انا نكمل بالعيات ليه ندير live تاع les sabots، مانيش باغي نخلط les sabots مع البدعيات باش تشوفوهم غاية. هادو راهم 5500 البنات. شوفوا البنات، هذه راهي باقيت لي حبه la taille 4 تلبس 46 48. شوف هذه راهي باقيت لي ثاني حبه في la taille 4، هذه 5500 البنات. ربي يرزق، امين اللهم امين. شوف هذه راهي باقية حبه la taille 4 5500. البنات هذا الموديل راهي باقيت لي حبه la taille 4 تلبس 46 48. راني نقول les tailles. شوفوا لي البنات هذا الموديل، تخيلي ندير هكا الزط نطيح لهم هنا نقطع ال live ولي. البنات شوفوا لي هذا الموديل، هذه قطيفة خفيفة البنات تاع درك تاع ربيع. شوفوا البنات هذه ثاني راهي في 5500، 5500 في التخفيضات، يعني تخفيضات ولا ارباح. Au lieu 12800 راهي 5500. اغتنموا الفرصة. شفتوها غاية؟ باش ما تقولوش ما شفناهاش غاية. حواجه حواجه. عطيني هذه. نبدا les sabots ولا البنات؟ شوفوا لي هذه القطعه، هذه قطعه قطعه وحده راهي 550. انا والله لا غايدتني باللي نبيعها ب 550، معليش اللي تديها تستاهل. شوفوا البنات، 550 راهي باقيت لي la taille 40 البنات، تلبس 40 42، يعني ال 40 تاعها شوفوا وافيه. شابه بزاف هادي، style شباب. الصوت ما كان، شوفي دخلي شوفي الصوت صاي signalé وه قطعوا راه كاين الصوت. كاين قالت لك 5500 البنات، هذه la taille 40 تلبس. راهم يعيطوا. كاين توصيل، واه كاين توصيل 58 ولاية. تشوف فيها شفتيها. شوفوا البنات هذا الموديل في القطيفه تاع الهواء ثاني راه 5500. شوفوا البنات هاي باقيت لي هذه 42 و 44، راهم باقيين زوج حبات. الو سلام ورحمة الله. نعم شي اسمع حبيبتي. ça va ما بغيتك مالك حبيبتي حبيبتي داوها. غدا بغيت عيطت واحدة قبلك. ما دايرة به ال live. لا والله انا كامل حبه. صح حبيبه صح سلامة. شنو حطي فاطمة؟ عيطت لك انتيا. ها؟ عيطت لك انتيا. ايوا. شو كاين ثاني فاطمة؟ كاين واحد les modèles ثاني. شي ملاك جوري قالت لك ال commande تاعي تبحرت في النقل. moral تاعش من نهار اللي هزيتها ما فهمتش. بصح رفدتيها انا يا ليدين. كي داير موديل البنات هذا كان صاي شرا باقي. شوفوا البنات هذه ثاني حبه قطعه راهي باقيت لي، راهي باقيت لي في ال deux. هذه ثاني 8500 البنات، ما كنتش نسيتها لكم باش ندخلها لكم في البرومو. هذه ثاني 8500 هي في كي تلبس تبان. دوك نشوفها صح. 8500 البنات. ها قاري لا ما بعرفش شا هي 8500. لبسيها مالك. لا ما نلبسهاش طيعيت. لبسيها صح صح نلبسها. هاي déjà live شور. يسلمك يسلمك عمري، يسلمك قلبي، يسلمك عينيا. جيت عندكم ما لقيتكش. ولا ما قلتيليش. ما قلتيليش. من قارعتك عمري، من قارعتك عينيا. هاي نلبسها. ناري جبت. شوف العيال كان. يا برك. شكون اللي قال لي لبسيها ولا شكون اللي قالت لي لبسيها؟ ها ما خليتهاش في خاطركم، لبستها. ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك. شكرا شكرا، راني لبستها ما خليتهاش في خاطركم. هذه normalement ندير عليها فوطو. مين بقات حبه هذه كانت طايله هنا، طايله بقات. شوف جينا اللي دازها هكا وصاي، نقعد انا من بعد هما يهزموا كما يبغوا. فيها الخط تاعها، شوف ها ال doré تاعها. انا قبلت ودرتها. قلت لي قولي لي شحال راهي. deux. la taille deux البنات، 42 40 42. هاي الحزامه، انا قبلت وحزمت. تلمو راني عيانه. شحال la taille deux البنات؟ تلبس 40 42. عروس ما شاء الله. شكرا. يجيبوا لي موزين. يا دار البنات، هذه ويني 500 بقات حبه في la taille deux. ويني 500. شوفوا الخدمة تاعها في اليد. طيب شا باقي ثاني فاطمة؟ لبس لهم هذه ثاني حبه، هذه اللي باقي فاطمة. هذوك حبات زوج ما لقيتهم. ها هي حبه، ها هي حبه، وحبه اللي في التبيه، وهذيك ال argent ثاني زوج حبات. هذيك الاولى. هذه باش نقول لهم غادي غير نوري لهم البنات. شوفوا لي هذا الموديل راه باقي لي حبه. هذه normalement ثاني كانت 9800، من بقات جوج حبات غادي نديرهم 8500 البنات. شوفوا هذه، شوفوا la ceinture تاعها، هادو 8500. جيبي لي هذيك، هذه شحال كانت ثاني؟ 8500 البنات حبيبتي. شوفوا هادو بقاو جوج حبات، هذه بقات 50 و 8 و 50. هذه راهم كاع في التنزيلات. اليوم درت لكم promotion شابه البنات. غادي نقطع لكم pour تاع 5 minutes ونعاود live وتشوفوا les modèles تاع les sabots les ballerines اللي راني حاطتهم، يعني باسعار ثاني كذلك خيالية. Bisous.